ماشي البارح هادشي راه البارح بالليل سمعنا الغوات، بقات كتغوت عليا، غوت لقيتهم كيدابزوا، فكيناهم، دخلت جاره فكيناهم وفرقناهم وخرج هو، يا جات خالتها بقات كتغوت عليه خرج بحالو. صافي ملي رجع بالليل ما عرفناش فوقاش قتلو وخشاه. نهار البارح نهار كامل وحنا وخوالاتها كيقلبوا وكيجيو لهنايا وواقفين حنا ما كاينه حتى شي حاجة، حتى لهاد الصباح عاد جبروها في وسط الماريو. كان كي هادي كان شابرها، كان كيضربها بيدو بحال هكا وصافي، ماشي زعما شي حاجة اللي هي هذا وصافي. حتى هادي جات اختها غير كتقلب على شي وراق وانت كتجبرها في وسط الماريو في وسط الحوايج. ايوا صافي حتى هادشي اللي كاين.